أدنوين السكينين وصل 2 9 ديسمبر 2024 ذا شو إدبويت غمسة السكينين غف تمليليت ديال نظلي غف 6 4 سون ذقنا حسين أحمد غير تربعت la JSK أو تسربعت انسي مقرا تمليليتي تربح la JSK سين يسميين غير يوان داين يديرن شرا l'assurance يتربح la JSK السكينين دي خمسة لدغا ال journal principal دنساوي compétition بويند غف ولدي بوين بن شيخة أكد يغني غف الحالة إلا يدلت مليليت إلا دوسميض يخص ال public أدوى ما كيش l'essentiel باين يدبوي خمسة غف كيني خمسة يدنا تنمير. المزوير بن شيخان يناد سير تقرا وسكواس نا la saison يناد ادخل مع ال bilan ينو ومن بعد ينا ادوالي ما يلبض غير l'objectif ينو يسمعند باللي يزمر ادي يروح دي تربعت la JSK. Je travaille, ان شاء الله من la fin de l'année je vais faire mon bilan. اللي لحقت les objectifs ديالي ما لحقتش les objectifs ديالي نروح ولا نقعد ولا انا راني هكذا. يبيت ذغني غف مش يتعيش la pression يديسيلين في اللاس يناد بلي la pression وتلا راه les dirigeants يناد تمسفهم غيسن العباد يتمليل دي les réseaux كان يقلقن يناد هادي لي يسعى 16 سنة هادي تستعلم l'entraîneur امكر يخدم الخدمة ينس يناد يتمسفهم اكويت les responsables يتمسفهم les joueurs يتمسفهم كلشي تعدي اكني واثا. لا je suis dans ma bulle. انا صحابي اللي مغرورين mes enfants مغرورين mes amis ساكن معذبين يقولوا لي تشوف نقول لهم خير je suis dans ma bulle je travaille je fais mon travail ربي سهل لي سهل لي ما سهليش ربي باش نمشي راه ما عنديش ما عنديش ناس نخاف يعني الحمد لله كاين ناس معتنيين بيا je suis heureux مع l'équipe ديالي je suis heureux مع les dirigeants ديالي je suis heureux. انا mon baromètre c'est la rue. انا خو انا نتلاقى مع les Kabyles chaque jour انا مش ما كانش واحد قال لي كلمة عيب بالله العظيم ما كانش واحد قال لي كلمة. تلقى واحد يكتب عليا في عمره 16 يكتب عليا انا ك entraîneur ولا انا adolescent ولا ربي كريم واش راح نديرو هذا c'est la vie اللي oui. غف استمثلت ان دموح l'arbitre يفيسكر يوت تلوفت تمقرانت الخلاف ديالان غراس surtout ولد علي الهادي les déclarations ولد علي الهادي اكو يعني les supporters la JSK يتعجبن امش يتشكر دي دموح الوقت دي يتشا indirectement يتشا الحقوق تربعت la JSK يبدا هو يعاود يناتيد يناد باللي مازال يتفق وليس يتريسبكتي كاموح يسفهمد ماشي بلاك الوقت ولا غير la vidéo ولا غير مشي ثلا l'action إنا l'arbitre إنا يد ثلا الغلطة donc فاك يعني le but ويعني يناد باللي أين يعني le respect مازال bien sûr le respect إيكاموح إن يشكرك يعني تيكلت النظام يناد باللي يون مفرعي يلهان. أنا l'arbitre je maintiens اللي قلتو je le respecte. أنا الوقت اللي تلاقيت مع l'arbitre في la fin du match ياك قلت له هذه خدمة تاع 20 يوم وقلت له بحرتها لي في une seconde والله قال لي والله يا coach غير كاينه faute. ça y est امنتو، mais انا ما شفتش، ما شفتش la télé وقتها، كنت في ال banc de touche، ما يعني ما شفتش. و je maintiens باللي je le respecte و c'est un très bon arbitre و c'est un arbitre correct بالنسبة لي انا. peut-être qu'il ما بعد ما شفت peut-être خابت له، voilà، la fin du match peut-être il a mal interprété ولا mal يعني évalué هذيك l'action اللي كانت، mais la vie continue خو. أغميس Compétition يتاقرا يبيد غاف les spectateurs يخصون يظلي على حساب السن ديفون وبغنا راه 10,000 بيد يرزن غير وين حسين يتحمد يصوت عند ولا compétition يبدا ولا فاكيني يناد اما كني ال match à huis clos يدوران la JSK خاطر يفيدي ال stade donc زاين.